السلام عليكم وليداتي، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ كي دايرة صحيحتكم وما عز عليكم؟ ونلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في حاله جيدة ان شاء الله نتوما وليداتكم. واليوم وليداتي جيت نعاود لكم واحد القصة، اللي قصة ولكن تحذيريه اللي وقعات. هذه واحد الجاره مع جارتها وصحابات وبحال الخواتات، وتصاحبوا ورجال على جارو. هذيك تدخل عندها وهذيك تدخل عندها، الوليدات ديالهم تيلعبوا جميع، ولا ما يمشيو للحمام تيمشيو جميع، ولا ما يمشيو يتقداو شي حاجة تيمشيو بجوج. وفي العشية بعد تدخل عند هادين وبعد تدخل عند هادي، وحتى في الامراض تيعاونوا بعضياتهم. لا مريضه هادي تتعاون هادي، والناس غاديين على هدى من الله. ارى لك واحد ابليس وباقي ابليس ما يقدرش يدير بحال هذيك الفعلة. دارت ليه في راسو، شاف المراة تجي عند مرتو تدخل عندها وسميتو، داروا لي عينيك. حيت كاينين هاد الناس اللي كاينين ما تعرفوش الله. واحد النهار من الايام سمع المراة ديالتو قالت لي غدا راه بغيت نمشي للحمام. الصباح بكري راه درت مع لطيفة وغادي نمشيو للحمام. الصباح بكري نوضو نمشيو للحمام، عطيني فلوس الحمام. قال لها واخا. دورها في راسو. المراة هضرات مع المراة في العشية وعرفت المراة بلا ما غادي حتى شي بلاصة، وبلا الصباح بكري غتدق عليها وغادي يخرجوا يمشيو للحمام بكري ويجيو في حالتهم بكري. دارت ليه في راسو، قال لها فلانه، قالت ليه العام، قال لها راه باك راه سمعتو مريض، يلا هي نشد لك داكسي ونيت هاد السيمانة الدراري ما قاريينش، ديهم شوفي نيت باك. المراة سمعت باها مريض ومن طبيعة الحال غتمشي. قالت لي واخا. خرجهم في الليل، داهم شد ليهم داكسي. الصباح رجع في حالته هو للدار. راه ديك السيدة في نيتها غتدق على الجاره ديالتها يمشيو للحمام حيت خلاتها بيتها في دارها. الصباح مسكينه جمعت حويجاتها ديال الحمام ودقات على السيدة وجدات ودقات عليها باش زعما يخرجوا، تلبس هذيك حوايجها وتجمع ويخرجوا زعما. حل الباب، قال لها طلعي عندها راه كاينه الفوق، راه كاينه الفوق. المراة قالت غتمشي تطلع عندها الفوق تهضر معاها تقول لها يلاه واش جمعي الحوايج تا انت راه جمعتهم انا، وغادي تنزل في حالتها وغادي باش يخرجوا للحمام. الراجل هي دخلات سد عليها الدفا، طلعت هي للفوق عند زعما صاحبتها تلقاها في بيتها، هجم عليها. المراة ما غاديش تقدر على الراجل وعلى غفلة، راه صعيب الراجل، راه صحيح كما يكون نوعو راه صحيح، راه ولد 16 عام راه ما تقدر عليه بنت 20 عام. هي هذيك هجم عليها تكرفس عليها واحد تكرفيسه، خرجت مسكينه حالتها مصيبة كحلة وقعت ليها. طلق مني طلق مني طلق مني، الراجل خارجين عينيه ما ناوي هو وناوي يدير داك التعدو، عينيه يدير داك التعدو. رجعت مشات لدارها تالفه تبكي بوحدها وترتل السما، ما فيها ما تغوت، ما فيها ما تعاود، ما فيها ما اي حاجة دارت، ما صدمة. ولات مسكينه عطيها غير البكا، عطيها غير البكا، عطيها غير البكا، ما بقات لا ديك الشيء اللي كان فيها وديك الخفة اللي كانت فيها، وتجمع في المحل ديالها وتقاد شهيوات وتقاد هادي وفرحانه بدارها وبوليداتها براجلها، مش هذاك الشيء اختفى. ولا الراجل تيجي من الخدمة تيلقى الدار كيخلاها الصباح كيبقات في العشية. لقانا والطبيعة ديال ديك السيدة ما بقاتش كاينه، ولا تتفكر هي اشنو زعما الانتقام وكيفاش بدير نقتل راسي ندير، ولا تتفكر هي في الاخطار، هي في المشاكل، ما بقاش عندها الحماق صافي. ولا الراجل فين ما جاي يهضر معاها. عينيها ما كتهزاش فيه، تتقول لي بعد مني. اشنو درت لك تبعد مني؟ ما طيبتي لولادك شي طياب، ما درتي شنو تديري؟ قاعدة تتبكي، مالك ياك لاباس؟ ما معليش طلق. ولا تتقول لي طلقني الصباح وتتعاود تقول لي في العشيه. مشى داك النشاط اللي كان فيها، اللي كانت تتنوض مع الصباح بكري وطيب طير زوين، يخرج راجلها فرحان ووليداتها، ما مشى داك الشيء، مشى ما بقاش. ولد الحرام قاعد مع راسو. ملي جات مرتو تتقول لي وفلانه كاع ما بقات تجي، تدق عليها ما تتحلش عليها الباب، باقي ما عاودات ليها ما والو، هي سد على تدق واه من فلانه ما بقى. تيدير راسو بحال ما سمعها. بقات هكاك. الراجل عيا ما يحزر، عيا ما يصبر، عيا ما يساعد، عيا مسكين، ولا هو اللي تيطيب لولادو، ولا هو اللي تيدير. مال هاد السيدة هي سد على هاد البيت، كل ساعة يجي عندها افلانا على الشيطان، اخرجي من هاد البيت وشحلي غير الضو، مالكي؟ قولي لي مالكي، شنو درت لك شي حاجة؟ تقول لي ما درتي لياش انا طلق، وما درت لكش نطلقك، طلقني، ما بقيتش بيت نقعد معاك، ما بقيتش بيتك. يعني هاد المرا الشيطان، واش نتيا دوختي في راسك؟ واش معاك جوج الاولاد وبغيت نطلقك؟ فين بغيت تمشي؟ ماشي سوقك فيا، انا بغيت نخرج هي الزنقة، انا بغيت نعسي في الزنقة، انا والحماق هذا. انا ها انت قاعدة في دارك، انا مطلقك، بقاي في دارك مع ولادك، نوضي، انا ما بقيت نهضر معاك اسيدي، ما بغيتش نبقى معاك، سيني براسي. يجلس يا ما شاء الله وعاود يجي تاني عندها، يقول زعما راه تقادت الوضعية. افلانه الله يهديك، شري لها شي حاجة، يجيب لها شي cadeau، يدير والو. ديك المراة اللي تقول لي لا، وهي مخشيه في داك البيت وتلقى عليها الخاميه وسد عليها البيت هكاك. مسكينه بقات هذيك السيدة، عيا داك الراجل تا هو عيا، وينوض ويمشي، ركب ومشى عند خوتها. هكا فلان ما جبتي معاك فلانه والدراري؟ قال لي ما وداش بيت نقول لكم، اختكم راه ما عرفت مالها كيفاش، راه ولات سد على البيت وطلق عليها الخاميه ورد عليها الدفوف، وما بقاش حملاتني لا انا لا ولادها نهضروا معاها. راه كي تنخرج، كي تنخلي الدار، كي تنلقاها في العشية، راه انا اللي وليتها، فين ما دويت معاها تقول لي عطيني براتي. واه ما يمكنش. قال لي ما هادشي اللي كاين، ولا كذبتوني الله معايا. ومصيبه، ياك ما مريضه، ياك ما هي تتولد، ياك ما هي الوحام، ياك ما قال لهم ما تتوحم حتى حاجة، كلشي انا تنعرف. قالوا لي وعرفتي اش دير، سير حتى الغدا نوجدو راسنا وغادي نجيو نقعدو نيت واحد يومين ولا 3 ايام معاك عندك، وعاد نرجعو العطلة هادي. قال لهم واخا. الراجل ركب رجع بحالته المحل، بقى هكاك. ملي دازت هاديك 3 ايام جاو خوتها بجوج وجابوا معاهم عيالاتهم ووليداتهم. السيدة اللي وقع لها هذا المشكل راه كانت واحد آية من الجمال، وكانت محترمة وكانت ظريفة، وكان كل شيء تيبغيها، لا من العائلة ديالتها لا من كل شيء، كانت بحال شي وردة في وسط عائلتها. واه لطيفة ماشي ديال هاد الشيء، لطيفة بالعكس مفهمة وظريفة وتتبغي ولادها وتتبغي راجلها وهذا. قال لي ما سيدي اللي عطا الله وهذا. جا خوها دخل عندها، ياك سي بس ما كاين، مالك اختي دايرة في راسك هاد الحالة؟ واش مريضه؟ ضرتك شي حاجة؟ قولها لنا نديك للطبيب. تقول لهم مرضي هو يطلقني. واش انتي حمقى؟ واش يجي يطلق؟ قالت لهم يطلقني، انا بغيت يطلقني، ما بغيتش بغيت نجلس معاه، وكوك ما بغيت نجلس معاهش باقي، ولادك ما بغيت لا ولاد لا تحت، ما بغيت حتى ولادي. واه هذا شي سحر، هذا شي. قال مساكن دوك الناس تلفوا مع ديك السيدة، تلفوا. عرفتي شنو هي تلفوا؟ هو تلفوا، ما خلى يجي الولد خوها الصغير يعاود يجي الكبير يعاود يجي، والو ما كاين. ورا ليك واحد مرت خوها ديما كانت مفاهمه معاها ومقربه ليها، والناس راه جلسوا 3 ايام، راه خصهم يمشيو بحالهم وخصهم يلقاو حل، هما ما لقاو لا حل لا والو. كي لقى كي تيخوى الماء في الرملة المراة والو ما كاين. جات عندها هذيك مرت خوها، دخلت عندها جلست عليها، قالت لها قولي لي. غير انتيا مالك؟ شنو السبب اللي رفضتي ولادك وراجلك ودارك وبغيتي غير الطلاق؟ كيفاش؟ تتبكي هاد البكا. قالت لها اللي تتبكي راه ما عنده ما يفيدك، هي قولي مالك. وفجأة ولادك عزازين عليك، راجلك عزيز عليك، كيفاش طرا ليك تم منفرتيهم مرة واحدة صاحبتي؟ قالت لها داكشي اللي طرا ليا ما بقيتش بغيت نتولد، ما بغيت نتطلق من راجلي، راجلي ما يستحقنيش كاع. واه كيفاش ما يستحقش؟ قالت لها صافي ما بقيتش لايقة لي، انا اللي عارفه، لا قولي لي هذيك ما عارفه، اللي انت اللي عارفه قوليها ليا. قالت لها عرفتي هاد الجاره ديالتي اللي كانت حدايا، اللي كنتو تتجيو تتشوفوها ديما تتجي عندي، راه طرا ليا وطرا ليا وهذا ليا راجلها وهذا ليا راجلها، ويلي على ذلك واش هي الصقعه دخلك عندهم؟ قالت لها ها كاين ها كاين، على حقاش اللي تيقلب لك يدير لك شي فخ راه ما تقدرش عليه، تكون غادي على نياتك ولكن هو تيبني لك الفخ راه صعيب الحال. يا دركا شنو؟ قالت لها والو انا بغيت دابا هادشي. قالت لها كي بغيت نقول تنقول لخوك لخوتك. قالت لها اللي عطا الله هو هذا، كي بينا نديرو تنقولوها ليهم. غادي تنوض القدام. مشات المرا تعزات مع راجلها، فكروا مزيان. قالت لي فلان، قال لها نعم. قالت لي راه وقع واحد المشكلة راه كبيرة، ولا ما تحكمتوا في راسكم راه غادي تمشيو على الحبس. قال لها واه ياك لاباس، اش من المشكل؟ قالت لي ها كاين ها كاين ها كاين ها كاين ها كاين ها كاين. ويلي. قالت لي وهذا هو علاش قلت لك كون راجل، هادشي حساب المخزن ما حساب تحت. واش هادي هضره كي بغيت نقولها لراجلها انا، كي بغيت نبدا هاد الموضوع، اش هاد المشكل هذا راه قدر، هذا راه مصيبة هادي. قالت لي اللي عطا الله هو هذا. اللي جا راجلها في العشية مسكين محمل اش من dessert واش من خيورات، هو بغى غير السلامة طالب داك الراجل. ياك سي بس ما كاين ياك هذا، هو بغى مسكين فين لطيفة، ما قال زعما راه ما غادي يدويو معاها ولطيفة غادي تكون على كانتها ولا مريضه ولا سميتو، يمكن هي وحش عائلتها، يمكن غير جاها قلق، يمكن بقى تيقول ما داكشي راه ما كاين منه والو. قال لي فلان، قال لي العام، قال لي يلا نخرجوا. قال لي علاش؟ قال لي نخرجوا نجيب واحد الدورة. خرجوا تاع التسعة. قال لي فلان بغيت نقول لك واحد الهضرة اللي خطيرة انا. قال لي شتيني واقف بزز، راني من الداخل خاوي. ياك سي بس ما كاين. الراجل مسكين تخلع، قال واش مريضه شي مرض خطير؟ قال لي ما كاين لا مرض، كون هيك المرض، كون هيك المرض. واش كاين؟ اللي ما كاينش المرض. قال لي اودي هاترا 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 هاترا، ودابا هادشي اللي عطا الله. الراجل مسكين شد في راسو، امي اش هاد الفضيحة، امي وراني تنخرج نمشي في الدريبه، امي كل صباح تيقول لي صباح الخير، الله يا سيدي ربي انا نمشي لي اليوم دمو ما يطيح الارض. قال لي فلان، نعم. قال لي لقاو وتصنت ليا، ما عندك ما دير بهاد الهضرة، فكر مزيان وشوف شي حل صحيح، ما هذا ديال دمو ما يطيح الارض راه غادي تمشي للحبس ولادك يبقاو يضرب في الزنقة. قال لي واش الراجل مسكين زنزن سكت، ما بقى عرف شنو يدير. خرج مع الصباح مشى. المرأة ملي شافت راسها راجلها ساق الخبار وكل شيء عرف، ولا دارت بين عينيها واحد الفكرة جهنمية. لبست على جلابتها، ملي سمعت السيد حل الدفا سبقات ليه حتى عيطات عليه السي فلان. قال لها العام، قالت لي واه ما بقيتي كاع سولتي فينا، قال لا انت ما بقيتيش بنتي ليا. قالت لي وعرفتي واجي مرتك صيفطها لشي بلاصة انا اليوم ندخل عندك، انت راه انا كتعجبني. الراجل ما كدب عيطيت صحابه بالصح. جيح المرا حين هو سالي جيحها، سيري هنا سيري هنا ويركبها ويصيفطها. اللي ما مقنعكش مرتك سير قلب على وحده اخرى وبالسلامه عباد الله. هي هذيك. قال لمرتو تاني شي كذبه كذبه عليها، سرسبها صيفطها عند اختو ولا شوف فين صيفطها. المرا حتت على واحد الجنويه مزيانه مخيرة، دخلات عنده. الراجل اللي تحابوني بصح عطاتو دقه ما عاوداتوش وحده اخرى، دقه عرفتي، دقه الغفلة ودقة الخواف كي دايرة. بقات تنزل ليه، لبسات صندارتها وقالت لي هنا جبد للكوميساريه، قالت لهم كان وكان انا اللي درت ودرت ودرت. واه جا مع القانون والمخزن، بقاو السيد مكسل العين كذا، دمايته كلها تتشرشر. باقي الموت هي اللي بقات لي قسمين ديال الموت، ديال الموت. هزوه داوه، كيقول لهم راه انا اللي تعديت عليها، هذه هي اللي كيقول انا هو سبب الظلم ديال هذيك السيدة، انا اللي ظلمتها. تيتناخد وتيقول انا اللي ظلمت هذيك السيدة، انا اللي تسببت لراسي في هذا الشيء. هزوه البوليس داوه، وصل للسبيطار مات. مشى السيدة المسكينة للحبس هباء منثورا. جا راجلها لقى الدنيا مقربله والدنيا مرونة، كيفاش بغا يدير؟ جاو خوتها تبعهم تا هو، حيت هو ولد الناس وعارف مرتو بلي راه ماشي ديال داكشي، تعدى على ظلما، وداكشي اللي دارت ظلما دارتو بزز منها، هي ماشي قتاله ولا. بقى تيطلع وتيعاود كل القصة، كل واحد تيعاود داكشي اللي كيفاش عاشت هذيك البنت، هذيك السيدة، هذيك المراة. المهم تمرتو عاودت داكشي اللي عرفات، لأن النهار اللي صيفطها يكذب عليها، وهي كانت دايرة معاه نيت باش تمشي معاه للحمام وهذا، عاودت بان كلشي كلام ضد هو، الله يرحمه مسكين. هي هذيك الراجل دار المحامي لمرتو، بقى متابعها ومقابل ولادو ومتابعها حتى نهار اللي كملت الحكم ديالها، حين ترى الدنيا ماشي سيبه، اللي دار لي شي حاجة غادي يقتلو، راه هادي ما كايناش. وداكشي باش الانسان بلا ما يعود يعطل دوك العطارات، ما ندخل عند حد. وحتى الا كانت المراة وخرج الراجل عندي وقال لي دخلي عندها، نقول لي لا لا لا، عيط لي حتى نشوفها بعدا. الا كاع حيت الناس ماشي وحيده، ولكن راه كاين هاد النوع، راه كاينين بزاف هاد النوع، هاد الاشكال كاينين. ماشي هو قال لك طلعي عندها وتميتي طالعه، فين طالعه؟ فين شتي الغفلة؟ هذه هي الغفلة. رجعت المراة من الحبس، حلل على مرتو، حيت هو ولد الناس تيعرف القدر وتيعرف بنادم. ماشي كون شي واحد يقول له صنع نبي صافي، ما بقاتش ليه قال يجمع ولادو ورحل من هذيك القنت ومشى عاش هو ومرتو. وهذيك السيدة حلفات عمرها ما تلفت باقي شي جار ولا جاره، واخا الناس ماشي خايبين كلهم، ماشي الجيران كلهم فيهم ديك الحالة، ولكن كاين شي ولد الحرام اللي كاين مخشي، اما يسوق داكسي كيما نديرو ليه، اما يكون يبيع في شي حانوت. راه كاينين ولاد الحرام فين ما مشيتي مخشيين مرشقين في وسط عباد الله المزيانين. وباش بينا نعرفوهم؟ ما عندنا باش نعرفوهم. يعني الانسان راه تيدير الاحتياط لراسو، ما عمرو يثق بالناس. هذه الثقة اللي ما خصهاش يثق بها بنادم نهائيا كاع. هذه هي الثقة اللي ما تسبات في الحبس ولا تجوزاتو وتعدى عليها ديك التعدو وخرب لها على حياتها شحال وهي سميتو، وغادي يمشي جهنم ان شاء الله ما يخرج منهاش. وشوف هاد بنادم كي داير، واش الجار حداك وتتهضر معاه الصباح السلام عليك عليك السلام، وتخدعوا هذيك الخديعة. والظلم، هذا الظلم راه حشومه كاع وعار، واخا تكون عمرك ما شتي البشر. وبنادم اللي ما تيصلي، اللي ما تيعرف الله، ما تيتصنت الحديث، ما تيعرف شنو، راه ديما يوقع في مشاكل. وهذه هي القصة ديال اليوم وليداتي، وخليتكم بخير وعلى خير. ونطلب الله سبحانه يدخلوا وليداتكم للمدرسة ويسهل عليهم الله بالنجاح، ويجيب لكم الله باش تعاونوهم وباش توقفوا معاهم ان شاء الله، ويدخل ثاني عام جديد وعطله زينه، واللي في شي بلاصة الله يجيبه على خير. وهذه هي القصة ديال اليوم، وخليتكم على خير، خليتكم.